بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم درود مقدس کو پڑھیں گے۔ اس درود پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام صفات کاملہ کو ایک جگہ پر جمع کیا گیا ہے۔ جو شخص بھی اس درود پاک کو روزانہ صبح و شام صرف 3 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی تمام حاجات کو پورا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے جو بھی دعا مانگتا ہے، اس درود کے صدقے اللہ تعالیٰ تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرماتا ہے۔ اس درود پاک کے صدقے اللہ تعالیٰ تمام مشکلوں کو آسان فرماتا ہے، تمام پریشانیوں مصیبتوں سے نجات عطا فرماتا ہے، رزق میں اضافہ فرماتا ہے، کاروبار میں ترقی عطا فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی روحانی جسمانی بیماریوں سے نجات عطا فرماتا ہے، زمینی آسمانی آفات و بلیات سے حفاظت فرماتا ہے۔ یہ درود پاک ہر مقصد میں کامیابی کے لیے اکثر اعظم وظیفہ ہے۔ روزانہ صبح و شام اس درود پاک کو 3 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ فراوانی نعمت عطا فرمائے گا اور بے حساب رزق عطا فرمائے گا، گھر میں خیر و برکت نازل فرمائے گا اور اتفاق عطا فرمائے گا۔ ویڈیو کو لائک فرما دیں اور پوری توجہ کے ساتھ یہ درود پاک پڑھیں اور سنیں، انشاءاللہ بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا الہی بحرمت اقوال محمد وافعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم۔ يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركة محمد وبيعة محمد وبراق محمد صلى الله عليه وسلم۔ يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم۔ يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثواب محمد وسمات محمد صلى الله عليه وسلم۔ يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجعد محمد صلى الله عليه وسلم۔ يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمة محمد وحال محمد وحال محمد وحلية محمد
صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورضاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزاري محمد وزينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوق محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ضياء محمد وضمير محمد وضحاء محمد وضعف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة طلعة محمد
وطهارة محمد وطهر محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ظاهر محمد وظهر محمد وظل محمد وظهور محمد وظفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة عشق محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة فخر محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد وكوشش محمد وكتابة محمد وكينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقة محمد ومجاهدات محمد ومشاهدات محمد وملاحظ محمد ومساحة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ناز محمد ونماز محمد ونصير محمد ونقير محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورود محمد ووقاء محمد ووجود محمد
ووجود محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة همة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي يا ري محمد ويكاني محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركة محمد وبيعة محمد وبراق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثواب محمد وسمات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجعد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد
وحرمة محمد وحال محمد وحلية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورضاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزاري محمد وزينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوق محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ضياء محمد وضمير محمد وضحاء محمد وضعف محمد صلى الله عليه وسلم.
يا إلهي بحرمة طلعة محمد وطهارة محمد وطهر محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ظاهر محمد وظهر محمد وظل محمد وظهور محمد وظفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة عشق محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة فخر محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد وكوشش محمد وكتابة محمد وكينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقة محمد ومجاهدات محمد ومشاهدات محمد وملاحظ محمد ومساحة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ناز محمد ونماز محمد ونصير محمد ونقير محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورود محمد ووقاء محمد
ووجود محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة همة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي يا ري محمد ويكاني محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. آمنت بالله صدق الله العظيم.